طيب يا جماعة، مثلا للناس البيقولوا لي إمكانياتك ضعيفة وما عندك وكده، ويعني الحمد لله في الفيديو بالذات اللي عملته بتاع المانيكير ده، يعني شايفة كل الناس يعني هاي في اللي بيتفاعلوا معي، وأنا بشكر كل الناس اللي بيتفاعلوا معي، ويعني ما شاء الله أكترهم بيتفاعلوا معي. لكن برضو يا جماعة الإمكانيات دي ما في يدي أنا، دي حاجة رب العالمين قاسمها علي كده إني أنا أعيش بالطريقة دي، وربنا قاسم لي إني أقعد كده. احتمال ربنا مخبي لي شيء أجمل يعني في المستقبل، الحمد لله. يعني ما مديت يدي لزول يوم من الأيام ولا عملت كده ولا كده، يعني الحمد لله قاعدة وصابرة مهما كان. يلا شوف ربنا ده لما بيديك الغنى والفقر بيكون اختبار لك، إذا كنت غني هتدي ولا لا، إذا كنت فقير هتصبر ولا لا. ربنا ما خلق الإنسان كامل، ما في إنسان كامل في الدنيا دي، الكمال لله بس. يعني الحمد لله الفيديو حقي ببساطته دي الحمد لله في ناس اتفاعلوا معي، وبشكر اي زول قاعد يتفاعل معي، وفي ناس كتيرين معروفين اي فيديو بنزله بيتفاعلوا معي، وشكرا جدا، شكرا لكم. وللناس اللي بتقول لي ما عندك امكانية، الحمد لله على كل حال بصبر.